ردوا بالكم لهاد الانواع ديال العصائر اللي كتشربوا. في هاد la vidéo غنشوفوا التنقيط ديالهم، فين هو اللي مزيان وفين هو اللي خايب. غنبداو باول واحد، هو هذا الاكثر استعمالا، الثمن تاعو راه معروف، داير 12 درهم، الاغلبية كيستهلكوا. حنا غنشوفوا المكونات ديالو كما غتشوفوا معايا هنايا، غادي نسكاني الكود ديالو. هذا هو التنقيط صفر اعلاميه، يعني شي حاجة اللي خايبة بزاف رغم ان الثمن ديالو والجودة اللي معروفة زعما على هاد الماركة، ولكن راهو كارثي، فيه المواد الحافظة والسكر بزاف. ندوز لهاد النوع هذا الثاني، حتى هو بزاف ولا مؤخرا كيتستعمل. حنا غنشوفوا الكود ديالو. التنقيط اللي طلع لينا هو 18 اعلامية، شوية مقارنة بالاول طالع، ولكن النقطة واخا باقي كارثية، السكر راهو طالع، المواد الحافظة كاينه. تقريبا من نفس النوع غنشوفوا هذا حتى هو ديال البرتقال، غنشوفوا نسكاني ونشوفوا النقطة اللي غادي تطلع لينا. 30 اعلامية، شوية زايد عليهم على دوك جوج الاولانيين، ولكن باقي المشكل ديال السكر يعني هو اللي كيهبط لنا النقطة، السكر طالع بزاف. دابا غندوزو لهاد الانواع ديال les nectars. غنبداو بهذا، الاغلبية كاينه يعني معروف هاد la marque معروفة. غنشوفوا ال scan شحال غيطلع لينا، 9 اعلامية، شي حاجة اللي خايبة بزاف كما كتشوفوا، المواد الحافظة كاينه، السكر كاين. تقريبا هاد جوج ديال الحاجات هما اللي كيهبطوا النقطة وخايبين، المواد الحافظة والسكر بزاف. هاد النوع حتى هو من ديال البرتقال، حتى هو نكتار، الرقم ديالو 30 على 100، شوية moyen ما بيهش. النقطة المهبطه هو السكر بزاف كما شفتوا معايا، فيه فواكه فعلا ولكن السكر، النسبة ديال السكر فيه كثيرة. غنشوفوا هذا النوع هذا حتى هو، نشوفوا شحال غادي يعطينا في النقطة. نتوما شوفوا معايا هنايا، هذا حتى هو برتقال، التنقيط ديالو هذا الصراحة هو اللي لقيت مزيان، هذا 55 على 100، نقيت لا بأس به، مزيان بزاف. مواد الحافظة كما شفتوا ما كاينينش، كيبقى السكر فقط شوية اللي زايد وما راهو مزيان. نشوفوا هذا النوع الاخر حتى هو برتقال، 40 على 100، حتى هو التنقيط moyen ما بيش. المشكل اللي فيه حتى هو كما شفتوا السكر، 11.9 غرام عند السكر، يعني كمية اللي كثيرة بزاف. غنشوفوا هاد النوع اخر، يعني هادو كلهم اختاريتهم لكم البرتقال، بما اننا يعني في اقبال شهر رمضان المبارك كنستهلكوا بزاف يعني الناس هاد النوع ديال العصائر ديال البرتقال. هذا 50 على 100، مزيان الصراحة، حتى هذا بحالو بحال داك اللي قبل، حتى هو ما فيهش لي المواد الحافظة، المشكل فقط شوية تاع السكر اللي فيه. صافي غندوزو لهاد النوع حتى هو برتقال، يعني حاولت نجمع لكم جميع الانواع ديال العصائر والنكتار ديال البرتقال. هذا النقطة اللي غتطلع لينا فيه 30 على 100، تنقيط متوسط ما بيش، ولكن يعني ماشي شي جوده اللي هي نيت جوده مزيانه. غنشوفوا هذا الاخير، هذا الصراحة ما هو نكتار ما هو عصير، هذا فقط يعني مشروب بحال قلنا فيه فقط النكهات يعني بعض الاضافات. هنا نشوفوا التنقيط ديالو كما غتشوفوا معايا. انا صراحة كنت متوقعه يعطيني شي نقطة تكون كارثية، ولكن طلعت 34 على 100، ولكن واخا هكذا كيبقى يعني ماشي شي حاجة اللي مزيانه. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما تنساوش تابوناو في la chaîne باش توصلوا بكل جديد.